السلام عليكم. هذه à l'occasion تاع la ligne تاع ال bus P1 اللي داروها entre le lycée لطفي و l'université جديدة بالقايد، زعما حاجة formidable surtout pour les nouveaux étudiants اللي غادي يجو في la cité universitaire تاع دوار بالقايد. هاد الخطيرة نقول فيها: في الايطو راه العيد، الشوفير بال costume، P1 bus جديد ترولي حكومة، تركب فيه تعاود تزيد ركبة فيه بالهمة، من لطفي lycée بالقايد الجامعة، ما رانيش مبريسي ما نديروش نص ساعة، راه يدور من نور عند البابور، خرجة من القصب وريساب شحال يعجب، داير لاتاي فؤاد راي عند البكاي، في سان روك منانوك يقلع في الشوك. 2009 هالعام النظام يا سلام، ال P1 bus جديد ترولي حكومة، في الايطو chauffeur receveur بال costume، من لطفي lycée بالقايد الجامعة، ما رانيش مبريسي ما نديروش نص ساعة. 2009 هالعام النظام يا سلام. Stop.